اخوان اخوات، السلام عليكم صحاب قناة الكترو تكنور. مرحبا بكم. اليوم غنشوف معكم واحد البرونشمون ديال واحد الموتور مونوفازي، برونشمون بروفيسيونيل. قليل اللي كيستعملها. هي برونشمون مزيانه وتقنيه كما كيقولوا. راه ما نخدمو بشي يعني شي حويجات اللي ديال الموتور تريفازي، ولكن غادي يخدموا لينا المونوفازي، وهما اللي خاصهم يكونوا في الحقيقه هاد البرونشمون وهاد الماتيريال اللي غادي نخدموا به. اذا ما نطولش عليكم، ندوزو لا فيديو وندوزو للبرونشمون. اذا غادي نحتاجوا الاخوان واحد ديجونكتور موتور 3 بول، ولو اننا غنخدموا بموتور مونوفازي. احنا غادي نشوفوا الكابلاج ديالو كيفاش غادي يكون، واحد الكابلاج سبيسيال. غادي نحتاجوا واحد الكونتاكتور حتى هو 3 بول. غادي نحتاجوا واحد الرولي تيرميك، يعني قليل اللي كيشوف الرولي تيرميك مع موتور مونوفازي. غادي نحتاجوا واحد ديجونكتور مونوبولير بور لا كوموند. غادي نحتاجوا واحد لاري ديرجونس. غادي نحتاجوا كذلك واحد البوطون داغي. غادي نحتاجوا واحد البوطون مارش، وبيان سور غادي نحتاجوا واحد لو موتور مونوفازي. اذا نبداو الكابلاج على بركه الله. كاين عندنا واحد لافاز بيان سور، وعندنا لو نوتر. دونك غادي نبداو بالبرونشمون نوتر، هي الاولى كما العاده. اذا غنمشيو من لو نوتر، غندوزو اترافير واحد لابورن ديال ديجونكتور موتور، ندوزو اترافير لو كونتاكتور، وندوزو اترافير لو رولي تيرميك فير لو موتور. اذا الاخوان وصلنا لو موتور، بقاو عندنا نبرونشيو بعدا ال A1 ديال الكونتاكتور بالنوتر. دونك النوتر ها هو تهنينا منه. دونك بقاو لينا هنايا دو بورن، وبقاو لينا دو بورن ديال الرولي تيرميك. اذا كيفاش غادي نديرو هاد البرونشمون سبيسيال؟ دونك غادي نجيبو واحد لافاز البورن للوسط، وغادي ندوزو وغادي نمشيو للبورن اللي في ليكستريميتي، ومن الخرج ديال لونتيسيدون ديالها غادي نمشيو للكونتاكتور. من الكونتاكتور غندوزو الرولي تيرميك، الخرج ديالو غادي نمشيو كيف ما كتشوفوا فوالا، وندوزو لابورن الثالثه ديال الرولي تيرميك، والخرج ديال الرولي تيرميك الثالثه غادي نمشيو للموتور مونوفازي. دونك هادي لو كابلاج ديال سيركو دو بويسونس لا بغينا نقولو. اذا كيف ما كتشوفوا ديجونكتور موتور 3 بول ورولي تيرميك 3 بول، وخدمنا لي 3 بول هنا ولي 3 بول ديال ديجونكتور موتور. دابا غادي ندوزو للسيركوي دو كوموند. السيركوي دو كوموند بيان سور غندوزو بواحد لافاز اترافير ديجونكتور مونوبولار. غنمشيو لاري ديرجونس. من لاري ديرجونس غادي نمشيو ل 95 96 ديال الرولي تيرميك كيف ما كتشوفوا فوالا. ومن الخرجه ديال 96 غادي نمشيو نرجعو البوطون داري فوالا. اذا مشينا للبوطون داري، غادي نخرجوا من البوطون داري، غادي ندخلوا البوطون داري، غندخلوا البوطون بوسوار مارش. من البوطون بوسوار مارش غادي نمشيو لابوبين، البورن اللي بقات لينا ديال لابوبين A2 فوالا. دابا كيما لاحظتوا الاخوان، دابا غادي نتكي على البوطون بوسوار مارش. لو كونتاكتور غادي تاكسيتا بيان سور، غادي يدوز لو كورون للموتور، غادي يدور. ولكن فاش غادي نحيد يدي غادي يوقف لو موتور، لان ما عنديش ان مانتيان. كنعرفوا حنا البوبينه ديال الكونتاكتور ملي كتعطيها الضوء راها كتاكسيتا، كتسد لك لي كونتاكت، ولكن ملي كيمشي عليها الضوء بيان سور كيتليبيرو لي كونتاكت، يعني غتحل لينا لو سيركوي. دونك شنو كيخاصنا واحد المانتيان. المانتيان توجور كناخذوه من الخرجه ديال البوطون داري. دونك غادي نبيكي واحد لو كابل من الخرجه ديال البوطون داري. فين غادي نمشيو لواحد الكونتاكت اوفير ديال لو كونتاكتور فوالا. اذا هنا وصلنا هنايا. دونك لونتيسيدون ديال هاد الان او
فين غادي يمشي؟ غادي يمشي لينا بيان سور لابوبين. فوالا كيف ما كتشوفوا غادي يمشي لابوبين. اذا فاش غادي نكسيتي انا لابوبين اشنو غادي يوقع؟ غادي يوصل الضوء لهنا، غادي اكسيتي لابوبين ديال الكونتاكتور، غتسد هاد لو مانتيان هاد لو كونتاكت ان او غتسدو. دونك هاد لو سيركوي غيتانيبا، غادي يولي الضوء ماشي من هنا لابوبين. دونك الموتور ديالي ها هو مكابلي بان ديجونكتور موتور 3 بول او بان رولي تيرميك تا هو 3 بول. اذا نتمنى الاخوان تستافدوا من هاد البرونشمون هادي، وراه هي اللي خاصها تكون في ارض الواقع. بالنسبه لي موتور بومب، بالنسبه لي موتور كونفويور مونوفازي، بالنسبه دي موتور مونوفازي اندستريال. تبارك الله الاخوان، تبارك الله الاخوان الاخوات. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوناش من الدعم ومن التحفيز ديالكم. تبارك الله على خوتي، تبارك الله على خواتاتي.